العالم او ما يسناش المترددين. اكي فهمتني؟ شحال من مرة بالك قلتي في روحك يا ريت كان الظروف خير، يا ريت لو كان زدت في عائلة لاباس بيها، يا ريت لو كان جا راجلي ولا الناس اللي دايرين بيا يفهموني. قداه من مرة كنتي تسناي في الفرصة تجيك حتى لدارك، وتسناي في الظروف هي اللي تتبدل باش تبداي تعيشي حياتك. شوفي اليوم راح نكون صريحه معاك صراحة، اختك الكبيرة اللي تحب لك مصلحتك. شتي الانتظار هذا كل ويا ريت يا ريت يا ريت، هذو كل هذو هما اكبر فخ طحتي فيه في حياتك. انت راكي تسناي في الحياة انها تبدا، صح ولا لا؟ بصح الحقيقة هي انه الحياة راهي قاعدة تمشي وانت راكي في بلاصتك، وين في الكرسي الاخر خلاص قاعدة تتفرجي. كاين بزاف افكار غالطين في المجتمع تاعنا، يقول لك المراة لازم تكون تصبر وتستنى المكتوب. انا ما قلتلكش ما تصبريش، بصح الصبر بلا سعي وبلا وعي هو استسلام. كاين فرق كبير بين انك تكوني مؤمنة بالقدر وبين انك تكوني عاجزه قدام حياتك. شوفي انا قبل ما نكون coach كنت واحدة منكم، كنت نظن باللي النجاح والوفره زهر ومكتوب يجي وحده هكيك يطيح عليا من السماء. بصح نهار تعلمت كيفاش نخدم على العقلية تاعي، على ال mindset تاعي، عرفت بلي حياتي هي عبارة على نتيجة تاع ماه للبرمجه اللي في راسي. اذا كانت البرمجة تاعك انت خوف، حياتك راح تجي خوف وراح تكون خوف. واذا كانت البرمجة تاعك وفرة، حياتك راح تكون وفرة. وش معناتها سيادة؟ انا علاه قاعد نقول لكم ديما السيادة مش معناتها تولي مسيطرة على الناس ولا تولي مسترجله ولا. السيادة هي انك تولي الرئيسة تاع حياتك، تولي ال patronne تاع حياتك، تولي ال boss تاع حياتك. يعني تفهمي باللي وشي المشاعر تاعك انتي مسؤولة عليها، قراراتك انتي مسؤولة عليها، مستقبلك هو انعكاس لل système ولا للنظام اللي راهو يمشي في عقلك الباطن. شوفي العقل الباطن تاعنا مبرمج على ماه، مبرمج على زوز حوايج، الخوف وارضاء الناس. donc انتي باش تولي سيده لازم تعاودي تبرمجي هذا ال système، لانه السيادة هي انك تحبسي انك تلومي الظروف وتبداي تلومي القرارات تاعك. شوفوا اللوم هنا ماشي باش تجلدي ذاتك، بصح باش تعرفي باللي بيدك القوة انك تبدلي وتديري التغيير في حياتك. بزاف بالك يبعثوا لي يقولوا لي حاب نبدل حياتي بصح ما عنديش الوقت، ما عنديش دراهم، ما لقيتش الدعم، فلانه راجل واقف راجلها واقف معاها، فلانه لقيت خوها ولا اختها واقف معاها. انا نقول لك بداي من وين راكي درك، جيبي لي ورقة وستيلو، شوفي الاعذار اللي راكي تقوليها من روحك كل يوم، بواجهي روحك حبيبتي. الاعذار هادو صح ولا غير كذبه قاعدة انت تقنعي في روحك بها باش تقعدي في ال comfort zone؟ فتحملي المسؤولية. شوفوا السيادة ماهيش وجهه توصلي لها، السيادة راهي طريق تمشي فيه كل يوم. كاين ايام بالك تعياي، كاين ايامات بالك تحبي تحبسي، بصح كوني واعية باللي هذيك هي الاشارة باللي راكي تمشي في الطريق تاع الصح. الله يستركم، الله يستركم. العالم او ما يسناش المترددين، العالم ما يسناش المترددين. donc انتي تسناي في الوقت المناسب. الوقت المناسب انا حبيت نقولك بلي راهو درك، لانه العالم يستنى الانسانة اللي تقرر انها تاخذ قراراتها بيدها. تشاو.